Antidote administered. عاش روبرت ألين مونرو في سنوات 1915-1995 واشتهر بأنه مؤلف لسلسلة من الكتب عن تجربته الغريبة خارج الجسم، والتي التقى خلالها بمخلوقات الزواحف. في عام 1958 شهد مهندس البث الأمريكي روبرت مونرو البالغ من العمر 43 عاما سلسلة من الأحداث الغريبة. في البداية بدأ يشعر بذبذبة قوية في مكان ما في عمق صدره. أصبح هذا الشعور في مرحلة ما قويا لدرجة أنه أجبر على الاستلقاء. بينما كان يميل إلى الخلف على كرسيه، وجد نفسه طافيا خارج جسده. تجدر الإشارة إلى أنه حتى تلك اللحظة كان شخصا يتمتع بتفكير عقلاني شديد، يؤمن بالأعمال والعلم، ولا يؤمن بأي سحر أو شيطانية. أصيب مونرو بالذعر على الفور، معتقدا أنه مات، لكن الخوف الذي أصابه بالشلل أعاده فجأة إلى شكله الجسدي. وهذه كانت البداية فقط، وسرعان ما طبعت حلقات مماثلة ترك فيها جسده وطف بلا وزن في جميع أنحاء الغرفة. زار مونرو القلق العديد من الأطباء وعلماء النفس، لكن كل أخصائي طبي قرر أنه يتمتع بصحة جيدة. مسرورا بالتشخيص الإيجابي، قرر صقل مهاراته المكتسبة حديثا خارج الجسم. سرعان ما أصبح منشغلا لدرجة أنه ترك حياته المهنية المريحة في الشركة وكرس حياته لدراسة الوعي. على مدى العقود الثلاثة التالية درس روبرت مونرو بعناية تجارب الخروج من الجسد، وكان هدفه الرئيسي هو جمع البيانات العلمية التي تثبت وجود حقائق بديلة. على أمل جعل السفر متعدد الأبعاد أكثر سهولة، طور تقنية تسمى تزامن نصف الكرة. يستخدم هذا النظام المعروف أيضا باسم هيم سيمس أنماطا صوتية تحتوي على دقات بكلتا الأذنين، موجات صوتية ثلاثية الأبعاد لموائمة نصفي الدماغ الأيمن والأيسر. علاوة على ذلك، وبناء على طلبه، أجرى بعض أطباء الأعصاب السريريين المستقلين اختبارات مكثفة على المتطوعين باستخدام هذه التقنية التجريبية، ولدهشتهم كانت النتائج واضحة للعيان في كل فحص EEG أو ما يسمى مخطط كهربية الدماغ. كان عمل مونرو رائدا في الطريق إلى حالات متغيرة ملموسة. تأسس معهد مونرو في عام 1974 ويستمر حتى يومنا هذا. طور مونرو مجموعة من تقنيات التحفيز الصوتي المصممة لتركيز الانتباه وتخفيف التوتر وتحسين النوم وغير ذلك. تابعت حكومة الولايات المتحدة عن كثب الاكتشافات الرائدة للباحث، وفي عام 1978 اتصل بمونرو ممثل وكالة المخابرات المركزية. دعاه مسؤولون رفيع المستوى للانضمام إلى مشروع عسكري شديد السرية. لقد أرادوا استخدام ممارسته التي تنوسع عقله للعمل على التحكم بعقل الجنود أثناء العمليات العسكرية. هذا من شأنه أن يعطي ميزة كبيرة على الأعداء اتحاد الجمهوريات الاشتراكية السوفيتية.
على أمل اكتساب المزيد من السلطة في دراسة تجارب الخروج من الجسم والظواهر الخارقة الأخرى، وافق روبرت مونرو على العمل معهم. نظرا لأنه كان من المفترض أن يفتح المشاركون في التجارب بوابات لأبعاد أخرى أثناء الجلسات، أطلق الباحثون على هذا العمل اسم عملية البوابة. وفقا للملفات التي تم رفع السرية عنها، كان البرنامج عبارة عن نظام تدريب مصمما لزيادة القوة والتركيز والتماسك في اتساع وتواتر موجات الدماغ بين نصفي الكرة الأيمن والأيسر، من أجل تغيير الوعي ونقله إلى ما وراء المجال المادي، من أجل الهروب في نهاية المطاف حتى من قيود الزمان والمكان. ثم تمكن المشارك من الوصول إلى المستويات المختلفة من المعرفة البديهية التي يقدمها الكون. الاكتشافات المدرجة في التحليل النهائي للقائد واين ماكدونيل تتضمن معلومات مفصلة حول طبيعة واقعنا. لقد أثبت الباحثون أننا نعيش في عالم ثلاثي الأبعاد، وأن حياة اليقظة عبارة عن مصفوفة كهرومغناطيسية متوقعة. من أجل دخول العوالم خارج كوكب الأرض، جلس المشاركون يرتدون سماعات الرأس في غرفة مظلمة معزولة، يستمعون إلى نغمات صوتية مختلفة بترددات محددة. لم يتواصل المشاركون أو يتواصلوا مع بعضهم البعض. بعد اكتمال رحلتهم النجمية، أخبر المتطوعون الموظفين بما مروا به. وفقا لروبرت مونرو، غالبا ما واجه الأشخاص كيانات متعددة الأبعاد. كانت أشباه البشر الزواحف هي الأكثر شيوعا. أطلق المشاركون على هذه المخلوقات الخارقة اسم التماسيح بسبب خطم التماسيح المسننة. من الغريب أنه بحلول ذلك الوقت كان مونرو على دراية جيدة بهذه المخلوقات. خلال رحلاته التي لا حصر لها خارج الجسد، لاحظ كيانات شبيهة بالسحالي. لقد قام مونرو ومساعدوه بجمع معلومات حول هذه الأشياء المذهلة ولهذه المخلوقات منذ أكثر من 35 عاما، وهذا ما وجدوه. 1. لقد سيطرت هذه السحالي الحقيرة على البشرية واستعبدتها لآلاف السنين. 2. توجد وتعمل في البعد الرابع وتكون مرئية فقط لأولئك الأشخاص الذين يمكنهم رؤية ما وراء نطاق الضوء المرئي المحدود للغاية. 3. تتغذى الزواحف على قوة حياتنا الروحية والتي أطلق عليها مونرولوش. 4. الطاقة الاهتزازية السلبية والمنخفضة ضرورية لبقائهم على قيد الحياة. 5. ترى هذه الكائنات الطفيلية الأرض كمزرعة ضخمة حيث يجمعون الخوف البشري والكراهية والقلق والغضب والاكتئاب ويتغذون عليه. 6. عقلهم يساوي الإنسان أو يفوقه. 7. هذا العرق المراوغ الذي يشبه الزواحف يعتبر نفسه الحاكم الحقيقي والأسمى للبشرية. ونتائج البحث كانت: قضى روبرت مونرو بقية أيامه في دراسة تجارب الخروج من الجسد حتى وفاته في عام 1995. لم تتغير معتقداته طوال فترة بحثه، وغالبا ما حذر الآخرين من وجود مفترسات طاقة شريرة من حولنا. استمرت التجارب الثورية لمشروع جيت وبروسيس طوال الثمانينيات، وسجلوا المئات من الرحلات الجسدية إلى عوالم أخرى الناجحة.
تم الإعلان عن وثائق منفصلة حول هذا المشروع في عام 2003، لكنها لم تحظى باهتمام الجمهور بشكل غير متوقع. يدعي بعض المخبرين أن هذه التجربة في الواقع تم تصنيفها واستمرت بشكل أو بآخر حتى يومنا هذا.